معاشر الطائفين، هذا علي بن الحسين. هشام بن عبد الملك وخبصته وجيشه وخدمه وحشمه، اجى للكعبة يريد يلوح يستلم الحجر، ما قدر، ساعتين ما قدر. اجى رجال لابس عمامه وعبايه، توقف الطواف وحده، قام يرجف هذا بن عبد الملك، قال منو هذا؟ من هاي؟ عرفه؟ قام للفرزدق قال له: ما تعرفه امير؟ هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه. اسأل الكعبة، قولها منو هذا؟ تقول لك هذا مولاي علي بن الحسين. والحل والحرم، هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا التقي النقي الطاهر العلم، هذا ابن فاطمة إن كنت جاهلا، بجده أنبياء الله قد ختموا. إذا رأته قريش قال قائلها: إلى مكارم هذا ينتهي الكرم. دولة هاي العزة، هاي العزة، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. هاي العزة، حتى وإن تأذوا، حتى وإن انقتلوا، حتى وإن انظلموا، حتى وإن تأسروا، هم الأعزاء. وشوف الآن أهل البيت شلون، وشوف غيرهم يا مزبلة الآن.